بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أرسله الله بهذا الدين القويم ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بداية الإخوة، نشكر فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير بالتعاون مع جمعية الدعوة والإرشاد بأبها على تنظيم هذه الدروس العلمية في مداخل العلوم الشرعية، الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك للجميع في القول والعمل، إنه على كل شيء قدير. لا شك الإخوة أن بداية ربما هذه الدورة ابتدأت بمدخل في الحديث النبوي، ولا شك يا الإخوة أن الكلام حول السنة النبوية أو حول حديث النبي صلى الله عليه وسلم أو حول السنة وعلومها حقيقة بحر لا ساحل له، ولا يمكن في عجالة أو في ساعة أن نحيط بكل ما يعني تضمنته تلك العلوم، لكن لعلنا وعسى أن نأتي على بعضها. الأمر الآخر الإخوة الذي أريد أيضا أن أنبه عليه الإخوة، حقيقة فاجئوني بالدعوة للدورة، على الرغم أن للتو انتهينا من دورة، ولما أخبروني قالوا 20 في الشهر وافقت أنا، لكن ظنا أنه 20 من شهر صفر ليس من شهر محرم، يعني ما بقي إلا 4 أيام وحدودها ما تكفي حقيقة الأشغال والارتباطات اللي عندهم. لكن الإخوة جزاهم الله خير أحسنوا الظن، وكذلك أنه ضاق بهم الوقت، وأيضا المشايخ اعتذروا، فما وجدنا مناص يعني عن الموافقة، فنسأل الله للجميع التوفيق والسداد. أيها الإخوة، لما نتحدث عن حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم أو عن السنة وعلومها، لا شك يا الإخوة أن هذا الأمر يتضمن جملة من العناصر، ولذلك حتى الإخوة جزاهم الله خيرا يعني أعطوني بعض المحاور، قالوا لعل يعني أحاول قدر الإمكان أنا ألتزم بها. تعريف ومفاهيم حول العلم، نبذة تاريخية يذكر فيها أبرز العلماء والكتب المحورية دون توسع، وخريطة عامة لمسائل العلم والعلوم المتصلة به، المنهجية في تحصيل هذا العلم. ربما لن نلتزم التزاما يعني كليا بهذه العناصر جميعها، لكن لعلنا نأتي على بعضها. أولا يا إخوة، لو تحدثنا في يعني الماحة عن شرف هذا العلم يا إخوة، علم الحديث النبوي يتصل بحديث النبي أو بكلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكل ما انبثق من علوم الحديث الأخرى كلها محورها كلام النبي صلى الله عليه وسلم. هل كلام النبي صلى الله عليه وسلم ثابت فيؤخذ ويعمل به، أو أنه غير ثابت فلا يعمل به؟ هذه الزبدة سبحان الله. ولذلك انبثقت هذه العلوم، وأنا أقول دائما للإخوة علم الحديث حقيقة علم معجز، لما تتأمل من كل جوانب تجد فيه جوانب الإعجاز، تجد جوانب الحفظ، حفظ الرحمن عز وجل لهذا الدين، حفظ يعني الله عز وجل لكلام نبيه الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. لكن لما تتأمل وخاصة تدرس دراسة تفصيلية، حقيقة تصاب بالدهشة وتشعر بعظمة الرب سبحانه وتعالى في حفظ هذا الدين. يا الإخوة، نحن نعلم أن القرآن الله تكفل بحفظه، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، لكن بعض الناس غير متخصص غير متعمق لربما لا يتبادر أيضا أن الله كذلك تكفل بحفظ سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك لما تتأمل في كل الأمم السابقة التي جاءت قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم من الأنبياء ومن الأمم،
ما حفظ يعني الله عز وجل دين كحفظ هذا الدين سبحان الله. ولذلك مهما تأملت في الدين النصرانية، في الدين اليهودية، في الأديان الأخرى، كيف حفظ كلام أنبياؤها وتشريعاتهم أيضا، ستجد البون شاسع جدا ما بين هذه الأمم بكثرتها وما بين أمة واحدة وأمة محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك يا الإخوة هذا يجدنا أننا فعلا نحمد الله عز وجل أن جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، هذا النبي الكريم الذي اصطفاه الله عز وجل. ومن الاصطفاء اصطفاء كلامه أيضا وحفظه إلى قيام الساعة. ولذلك سيأتي معنا كيف العلماء تفننوا في إيجاد القواعد ومن الأمور التي فعلا حفظت وأسهمت في حفظ كلام النبي صلى الله عليه وسلم إلى قيام الساعة. ولذلك بعض من يتشدق في زمن من الأزمان بأنه ألف في ديننا 40,000 حديث مدسوس دسها من أجل أن يلبس على المسلمين دينهم، ونسي أن الله قيض لمثل هذا يحيى بن معين وأبو حاتم الرازي والإمام أحمد، هؤلاء الذين فعلا يعني أظهروا عور أولئك. مجرد ما يمر فلان بن فلان كذاب، هذا معروف أنه كذاب سبحان الله، خلاص انتهى. مهما جعل ودس في الدين من هذه الأحاديث المكذوبة، لا سبحان الله. ولذلك يا إخوة لو تسمحون لي أن أذكر فقط يعني بعض يعني الفوائد، بعض ما يدل على شرف هذا العلم لإخوة. أورد هنا الإخوة الإمام القاسمي في قواعد التحديث من فنون مصطلح الحديث مقدمة لعلي أذكر منها. أورد حديث العرباض بن سارية قال عن أبي نجيح العرباض بن سارية السلمي رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. قلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. وهذا الحديث رواه الإمام أحمد ورواه الإمام أبو داود والترمذي في سننهما، وقال الترمذي حديث حسن. قال الحافظ المنذري رحمه الله: وقوله صلى الله عليه وسلم عضوا عليها بالنواجذ أي اجتهدوا على السنة والزموها واحرصوا عليها كما يلزم العاض على الشيء بنواجذه خوفا من ذهابه وتفلته، والنواجذ هي الأنياب والأضراس. وتأملوا دائما هذه الوصية التي أوصانا بها الخليل صلى الله عليه وآله وسلم. وأورد حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العلم ثلاثة: آية محكمة أو سنة قائمة أو فريضة عادلة، وما سوى ذلك فهو فضل. والحديث رواه أبو داود بن ماجه. وأورد حديث جابر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته: أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، إلى آخر الحديث. والحديث رواه الإمام أحمد والإمام مسلم في صحيحه. قال الإمام النووي رحمه الله: إن من أهم العلوم تحقيق معرفة الأحاديث النبويات، أعني
معرفة متونها صحيحها وحسنها وضعيفها وبقية أنواعها المعروفات. ودليل ذلك أن شرعنا مبني على الكتاب العزيز والسنن المرويات وعلى السنن مدار أكثر الأحكام الفقهيات، فإن أكثر الآيات الفروعيات مجملات وبيانها في السنن المحكمات. وقد اتفق العلماء على أن من شرط المجتهد من القاضي والمفتي أن يكون عالما بالأحاديث الحكميات، فثبت بما ذكرناه أن الاشتغال بالحديث من أجل العلوم الراجحات وأفضل أنواع الخير وآكد القربات. وكيف لا يكون كذلك وهو مشتمل على بيان حال أفضل المخلوقات عليه من الله الكريم أفضل الصلوات والسلام والبركات. ولقد كان أكثر اشتغال العلماء بالحديث في الأعصار الخاليات، حتى لقد كان يجتمع في مجلس الحديث من الطالبين ألوف متكاثرات، فتناقص ذلك وضعفت الهمم، فلم يبق إلا آثار من آثارهم قليلات، والله المستعان على هذه المصيبة وغيرها من البليات. وقد جاء في فضل إحياء السنن المماتات أحاديث كثيرة معروفات مشهورات، فينبغي الاعتناء بعلم الحديث والتحريض عليه لما ذكرنا من الدلالات، ولكونه أيضا من النصيحة لله تعالى ولكتابه ورسوله وللأئمة المسلمين والمسلمات، وذلك هو الدين كما صح عن سيد البريات صلى الله عليه وسلم. ولقد أحسن القائل: من جمع أدوات الحديث استنار قلبه واستخرج كنوزه الخفيات، وذلك لكثرة فوائده البارزات والكامنات، وهو جدير بذلك، فإنه كلام أفصح الخلق، ومن أعطي جوامع الكلمات صلى الله عليه وآله وسلم صلوات متضاعفات. وقال العلامة الشهاب أحمد المنين الدمشقي الحنفي في القول السديد: إن علم الحديث علم رفيع القدر عظيم الفخر شريف الذكر، لا يعتني به إلا كل حبر ولا يحرمه إلا كل غمر، ولا تفنى محاسنه على ممر الدهر. لم يزل في القديم والحديث يسمو عزة وجلالا، وكما عز به من كشف الله له من مخبئات أسراره وجلاله، إلى آخر كلامه، إلى أن قال: وطالما كان السلف الصالح يقاسون في تحمله شدائد الأسفار ليأخذوه عن أهله بالمشافهة، ولا يقنعون بالنقل من الأسفار، فربما ارتكبوا غارب الاقتراب بالارتحال إلى البلدان الشاسعة لأخذ حديث عن إمام انحصرت روايته فيه، أو لبيان وضع حديث تتبع سنده حتى انتهي إلى من يختلق الكذب ويفتريه، وتأسى بهم من بعدهم من نقلت الأحاديث النبوية وحفظت السنة المصطفوية، فضبطوا الأسانيد وقيدوا منها كل شريط، وسبروا الرواة بين تجريح وتعديل، وسلكوا في تحرير المتن أقوم سبيل، ولا غرض لهم إلا ألوف على الصحيح من أقوال المصطفى وأفعاله، ونفي الشبهة بتحقيق السند واتصاله. فهذه هي المنقبة التي تسابق إليها الهمم العوالي والمأثرة التي يصرف في تحصيل الأيام والليالي. هذا بعض ما ذكر يعني في فضل هذا العلم الشريف المتعلق بحديث أفضل الأنبياء عليه الصلاة والسلام. بقي الإخوة، لو انتقلنا إلى ما يتعلق بذكر بعض الفوائد من دراسة علم الحديث بشيء مختصر ومقتضب. من أهمية دراسة علم الحديث والإخوة أن علم الحديث أو علم السنة مرتبط بكل فروع الشريعة. ما في علم من علوم الشريعة إلا هو محتاج إلى حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فلو بحثت في العقيدة محتاج إلى السنة، وإذا بحثت في الفقه ستجد محتاج إلى السنة إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم، كذلك علم التفسير وسائر العلوم الأخرى. وهذا دليل على أهمية هذا العلم العظيم. أيضا الإخوة، مما يجدر أيضا بطلاب العلم الاهتمام بدراسة سنة النبي صلى الله عليه وسلم أن بعض الناس ربما يقول:
أن دراسة السنة قد انبرى لها علماء أجلاء وقد خدم السنة ولربما انتهى إليهم العلم، لكن نقول الإخوة لا شك ولا ريب أن حديث أو دراسة حديث النبي صلى الله عليه وسلم على مر العصور فيها أو منها ما تعقبه العلماء وحكموا عليه واختلفوا في ذلك، وربما بعض ما اتفقوا حتى وهم أئمة أجلاء في ومتمرسون في نفس العلم، إلا أنهم لم تتفق كلمتهم على كلمة سواء. فربما تجد حديث يصححه عالم ويضعفه آخر، ونجد راو في الإسناد يوثق، وتجد راو يعني من الأئمة الجهابذة من ربما يجعل في مرتبة الصدوق أو أدنى من ذلك. ولذلك ترتب على اختلافات الاجتهادية عند العلماء حتى العلماء السابقين في هذا العلم. هذا يؤدي إلى فتح مجال الاجتهاد، أن الاجتهاد لن يقفل. ولذلك ما دام أن المسألة فيها اختلاف لا بد من التحري ولا بد من التفتيش على أساس أنك تصل هل الحديث فعلا ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم أم غير ثابت. يعني اختلاف العلماء ترتب عليه يعني من العلماء من يقول أن هذا الحديث صحيح ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفي من يقول بأن هذا الحديث ضعيف لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. طيب ديانة ما دمت أنك طالب علم ومتمرس ولك باع في هذا العلم، أنك أيضا تدلو بدلوك، أنك تبحث وتنظر في الراوي وتبحث وتصبر أحال الراوي أو حوال الرواة راويا إذا كان عندك إسناد، على أساس أنك فعلا تتحصل في نهاية المطاف إلى نتيجة حتمية هل الحديث فعلا صح وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أم لم يثبت. فلذلك من أهمية علم الحديث أنه علم بابه مفتوح مشرع ولن يقفل إلى قيام الساعة. وهذا من أوجه إعجاز هذا الدين، أن يعني يبقى إلى أن تقوم الساعة يبقى العلماء في بحث وتحري وتفتيش عن أحوال الأسانيد وعن أحوال الرواة، ولن يعني يجد يعني للعالم بد أن يتوقف عن هذا السبيل إلى الموت. ولذلك يتوارثون هذا العلم عالما من طلاب العلم إلى قيام الساعة. أيضا يا الإخوة مما يجدر أيضا بأهمية دراسة علم الحديث أن أحاديث كثيرة حقيقة متفرقة في بطون الكتب سواء حتى الكتب حديثية أو غير حديثية. تجد في أسانيد وأحاديث لها أسانيد خاصة في زمن الرواية حقيقة يعني ما وجدنا من العلماء من تكلم عليها، ولذلك هي مجال بحث. ولذلك اللي غير متخصص للأسف الشديد يمر على هذه الكتب ثم تجده لما يمر بهذا الحديث يمر بها مرور الكرام. لماذا؟ لأنه لم تختم وليست ربما عنده الأهلية أن يخدم، أو أنه ربما تقاعس، نسأل الله السلامة والعافية. ولذلك هي بحاجة إلى خدمة. ولذلك يعني مثل أسانيد تاريخ الطبري بحاجة حقيقة، يعني أسانيد تفسير الطبري حديث كثيرة أيضا يعني غير محكوم عليها. كتاب البداية والنهاية في أحاديث في أسانيد كثيرة أيضا تحتاج إلى تفنيد. وهذه من الأمثلة فقط، يعني حقيقة بأمس الحاجة أن طلاب العلم ممن هم متخصصون في هذا العلم أنهم بأمس الحاجة إلى أن يلتفتوا لهذه الكتب التي لم تخدم والتي حوت أحاديث ربما في منها الكثير ربما ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وربما منها أيضا المقابل له أيضا مما لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك تحتاج إلى دراسة. أيضا الإخوة من أهمية دراسة هذا العلم زيادة اليقين عند المسلم، زيادة اليقين عند المسلم بعظمة هذا الدين الإخوة، وأيضا زيادة اليقين
بصحة ما ثبت عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أنت الآن لما يقول حديث رواه البخاري خلاص تعرف أنه صحيح، تطمئن نفسك. رواه مسلم تطمئن. لكن الحديث تورد في سنن الترمذي، في سنن أبي داود، في سنن ابن ماجه، في الموطأ، في المستدرك الحاكم، في غيرها من الكتب، كتب السنة، تجد الواحد يتوقف. لكن أقول الإخوة، لما تدرس هذه الأحاديث دراسة تفصيلية وترى أنك بذلت كل الوسع في دراسة رجال هذا الإسناد والتحقق من اتصال السند، وأيضا التحقق من ضبط وعدالة الرواة وخلو السند من العلة والشذوذ، واستنفذت كل شيء، ثم ثبت لديك أن الحديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ما يعطيك زيادة يقين أنك فعلا تعمل بهذا الحديث وأنت على يقين أنه قاله النبي صلى الله عليه وسلم. هذه من ثمرة عظيمة والله يا أخوة، ثمرة عظيمة جدا، أنك فعلا يعني تجد عندك رسوخ في جانب اليقين من ثبوت ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ثم تجد أنك نفسك يعني ما انتظرت من أحد، أنت الذي بذلت الوسع في هذا المجال. فلا شك أن هذا له ثمرته الإخوة، وما أحد يجد هذه اللذة حقيقة إلا من وفق لمثل هذا العمل، خدمة لسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اليوم الإخوة الثقافات الأخرى غير الإسلامية اليوم من ثقافات العالم الموجودة اليوم بأديانها المختلفة وبعلومها المختلفة الموجودة، هي والله اليوم بأمس الحاجة لما يعني أورثه أو ورثوه علماء الحديث يا الإخوة، بأمس الحاجة والله لدراسة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، القواعد التي بثوها في كتبهم، يعني أمور حقيقة من يعني الطرق والسبل في التوثيق التي حقيقة يحار الإنسان منها والله، وما تجدها في الملل الأخرى أبدا، ما تجدها إلا في هذا الدين العظيم سبحان الله، وربما ما تجدها إلا عند علماء الحديث بالذات سبحان الله، هو اصطفاء واختيار سبحان الله. ولذلك الإخوة كونك تعلم أن اليوم الأمم متعطشة لديننا اليوم، ومتعطشة لقيمنا، ومتعطشة كذلك لمثل هذه القواعد التي حقيقة ربما يبحثون عنها ولا يجدونها. يعني أذكر أنا أسعد رستم، هذا دكتور نصراني في الجامعة الأمريكية بلبنان، تخصصه في التاريخ، عامل كتاب أسماه مصطلح التاريخ. توصل هذا النصراني والمتخصص في التاريخ أنه لا منهجية أعلى من منهجية المحدثين. نصراني في التاريخ، ما له أصلا في الحديث ولا في الإسلام، لكن رجل بحث من ناحية تاريخية، كان يبحث عن قواعد لإثبات في كيفية إثبات الحوادث التاريخية، كان هو يبحث عن هذه القواعد. فلما بحث سبحان الله اهتدى لأن يدرس طريقة المحدثين في إثبات المرويات، فانبهر الرجل، استفاد من هذا المنهج في إيش؟ في المنهج التاريخي الذي يبحث عنه. ولذلك صرح هو في كتابه أنه لا منهجية أعلى من منهجية المحدثين. ولذلك هو يعبر في كتابه أنه ما وجد لذة
مثل ما وجدها وعثر عليها في هذه المنهجية التي عثر عليها عند المحدثين، والتي تحوي من الدقة الشيء الكثير. ولذلك يا الإخوة هذا يدل على أن مثل أسعد رستم وغيره هم يبحثون حقيقة على الحق، ويبحثون أيضا من ناحية منهجية. فلذلك أقول يستطيع طالب العلم إذا أخلص النية لله سبحانه وتعالى وحصل على الرسوخ في هذا العلم أنه يعطي أمثال هؤلاء ضالتهم التي يبحثون عنها. أيضا الإخوة من فوائد دراسة علم الحديث أن هذا العلم هو البوابة الرئيسية لحماية السنة النبوية، هو البوابة الرئيسية، ما في بوابة أخرى. اليوم نحن نعلم الهجمة الشرسة على سنة النبي صلى الله عليه وسلم من المنكرين لها جملة وتفصيلا، ممن يجحد السنة أصلا وثبوتها ويقول أصلا هي أساطير اختلقها أناس اختلقوها ونسبوها للنبي صلى الله عليه وسلم، لا يثبت منها شيء، وما في القرآن هو يكفينا. ولذلك تسمعون ما يسمى بالقرآنيون يقولون يكفينا القرآن، والسنة فيها متواتر قليل والباقي خبر أحد، ولذلك يكفينا المتواتر وهو القرآن. هؤلاء ينكرون السنة، وفيه من يثبت شيء من السنة وينكر الآخر، وينكر البعض يأخذ الشيء الذي يوافق هواه وينكر الشيء الذي لا يوافق هواه، يجتزي ما يريد. هؤلاء موجودون الإخوة. ولذلك اليوم حقيقة السنة النبوية عبر العصور يعني وجدت من الهجمة الشرسة ابتداء بصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، ابتداء بصحابة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك حتى أبو هريرة رضي الله عنه حتى في زمانه، يعني في زمن التابعين، كان يقول هو عن نفسه يقولون أكثر أبو هريرة، يقولون أكثر أبو هريرة، وكنت ألازم النبي صلى الله عليه وسلم على شبع بطني، كنت ألازم النبي صلى الله عليه وسلم على شبع بطني، فكنت أحضر ما لا يحضرون. وكان يقول كان إخواننا المهاجرون يشغلهم الصفقة في الأسواق، وكان إخواننا من الأنصار يشغلهم العمل في مزارعهم، وكنت أصحب النبي صلى الله عليه وسلم على شبع بطني. ولذلك هو لازم نعم 3 سنوات، لكن 3 سنوات ملازمة، وهذه من منهجية الإخوة طلاب العلم. لربما في سنوات قليلة ومعدودات تتحصل ما لا يحصله طالب علم في عشرات السنوات، وهي قضية الملازمة الإخوة. فرق نفسك. ولذلك نجد ممن حتى في العصور المتأخرة ممن حباهم الله بالعلم تجدهم فعلا فرقوا أنفسهم تفريق لهذا العلم، ولذلك الله عز وجل نفع بهم. ولذلك هذا العلم الإخوة هو بأمس الحاجة حقيقة لأمثالكم ممن يعني يجتبيه الله عز وجل ويصطفيه لخدمة سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. لعلي انتقل الإخوة إلى لمحة تاريخية موجزة لما مرت به السنة النبوية في خلال سنواتها منذ بعثة النبي صلى الله عليه وسلم إلى زماننا اليوم، إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. نقول الإخوة أنا أحاول اختصار بقدر الإمكان على أساس ندخل في المفيد.
طبعا في بداية الإسلام يعني لما نتأمل سنة النبي صلى الله عليه وسلم هي عبارة عن أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله وتقريراته. هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أقواله وأفعاله وتقريراته، بمعنى هي حياة النبي صلى الله عليه وسلم. حياة النبي صلى الله عليه وسلم كان الصحابة يتتبعونها يعني حدثا وكانوا إيش يقيد كل واحد ما يعني ما عثر عليه أو ما حصله من خلال مصاحبته للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذه هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يعني امتلكت قلوب الصحابة حب النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك إذا أحب الإنسان شخص يحب كلامه. ولذلك قلوب الصحابة كانت متعلقة بالنبي صلى الله عليه وسلم ومتعلقة بكلامه. وأيضا يعلمون أن كلام النبي صلى الله عليه وسلم وحي، ولذلك وهم يعلمون أنهم هم النقلة لهذا الدين لمن بعدهم من الأمم. ولذلك استشعروا حقيقة المنزلة التي بوأهم الله عز وجل والمسؤولية المترتبة على ذلك. ولذلك كانوا يتبارون ويتنافسون ويحرصون على الأخذ من النبي صلى الله عليه وسلم. ووصل بهم الأمر كما هو معلوم إلى مسألة التناوب، أنهم يتناوبون حتى في أخذ من النبي صلى الله عليه وسلم. فالذي عنده مزرعة عنده شغل يعني يتواصى أو يتفق مع أخيه يقول احضر يوم وأغيب يوم، فإذا حضرت أنا أنت تغيب في شغلك أو عملك، وأنا بالعكس. كل ذلك من أجل ماذا؟ ألا يفوتهم شيء من النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الأمر الآخر والإخوة، النبي صلى الله عليه وسلم حث الصحابة على الأخذ منه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها فرب مبلغ أو من سامع. نظر الله امرأ. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم أرشد إلى الأخذ عنه عليه الصلاة والسلام، بل أنه دعا بالنظارة لمن أخذ عنه وبلغه لغيره. والنبي صلى الله عليه وسلم أرشد الصحابة في مناسبات متعددة للأخذ عنه. خذوا عني مناسككم في الحج، صلوا كما رأيتموني أصلي، صلوا كما رأيتموني أصلي. وكثير من الأحاديث التي حث النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة الأخذ منه، وليبلغ منكم الشاهد الغائب. يعني هذا حظ من النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة من أجل الأخذ عنه ومن أجل تبليغه. فلعلي يعني لا أبلغ يعني بعد عامي هذا يعني في حجة الوداع، يعني كان النبي صلى الله عليه وسلم كان مودع، فكان يحث الصحابة على الأخذ عنه. فلذلك الصحابة أخذوا عن النبي صلى الله عليه وسلم وحرصوا على حضور مجالسه عليه الصلاة والسلام. لكن المسألة التي تترتب عليها الإخوة، هل دون الحديث في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أم لا؟ هل دون كتب الحديث أم لا؟ هذه المسألة التي يدور حولها الكلام. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم ابتداء وفي بداية الأمر نهى الصحابة عن إيش؟ عن كتابة الحديث، وحث الصحابة على إيش؟ على كتابة القرآن. لكن هل استمر النهي هذا إلى وفاته عليه الصلاة والسلام، أم أذن النبي صلى الله عليه وسلم بالكتابة للصحابة؟ الصواب أنه أذن إيش؟ لما أمن جانب القرآن وأنه حفظ في صدور الصحابة، وأمن النبي صلى الله عليه وسلم يعني فتنة اختلاط القرآن بالحديث أو بالسنة، عند أذن النبي صلى الله عليه وسلم بإيش؟ بالكتابة والتدوين. ولذلك يقول هنا في بداية الإسلام كان الاهتمام منصبا على كتابة القرآن ومدارسته، وكان للقرآن كتاب يقال لهم كتاب الوحي، ولم يتخذ النبي صلى الله عليه وسلم كتابا للسنة كما اتخذ كتابا للقرآن أو للوحي.
بل ترك ذلك للصحابة، من شاء أن يكتب ومن شاء يتكل على حفظه. هذا طبعا في نهاية الأمر، وإلا في بداية الأمر كان فيه نهي من النبي صلى الله عليه وسلم صريح بعدم الأخذ من النبي صلى الله عليه وسلم أو الكتابة، يعني ومحو كل ما كتب سوى القرآن، لكن ورد الجواز والأذن من النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك. هنا ذكر جملة من الأسباب التي دلت على أذن النبي صلى الله عليه وسلم لمن أراد أن يكتب. قال: أولا جواز رواية الحديث بالمعنى بخلاف القرآن الذي هو معجز متعبد بتلاوته. الأمر الثاني حتى يستوعب الصحابة القرآن حفظا وفهما وعملا ولا يشتغلوا عنه بغيره. الأمر الثالث حتى لا يحصل لبس لبعض الناس فيكتب القرآن والسنة في صحيفة واحدة. الأمر الرابع لندرة وسائل الكتابة وقلة من يستطيع الكتاب الانتشار الأمية في الناس حينئذ. الأمر الخامس قال: اتكالا على حفظ الصحابة وسلامة فطرتهم، حيث كانوا يعايشون النبي صلى الله عليه وسلم ويحضرون مشاهده فيروون سنته مفصلة مقرونة بأسباب ورودها. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمته بالتبليغ وقال: فليبلغ الشاهد الغائب. لكن المعلوم الإخوة كما بين هنا أن الكتابة كانت في العرب أصلا كانت قليلة جدا، وكانت ندرة مقارنة بالأمم الأخرى. ولذلك الله عز وجل وصف أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمة العرب أمة أمية، ومنهم أميون. ولذلك هذه الأمة الأمية ما سميت أمية لأنها لا تحسن القراءة ولا الكتابة. ومنهم النبي صلى الله عليه وسلم كان أميا عليه بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم. وهذا من جوانب الإعجاز، أن هذا الأمي كيف يأتي بهذا الدين العظيم، هذا الدين الذي اليوم أعجز عباقرة البشر اليوم، أن يأتي بأمور معجزات ما تخلد في البال أنها يقولها قائل في زمن مثل زمن النبي صلى الله عليه وسلم حين ذاك. يعني ما جاء النبي صلى الله عليه وسلم في زمن الطائرات ولا في زمن الفضاء اليوم أبدا. نشأ النبي صلى الله عليه وسلم في أمة أمية في العرب، كان حالها يعني لا يخفى عليكم، ثم أتى بهذا الإعجاز عليه الصلاة والسلام. ولذلك يقول إن كتابة الأحاديث النبوية بدأت منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فبادر إلى ذلك من الصحابة من كان كاتبا وكان مهتما بتوثيق العلم. فمن ذلك ما أخرج الإمام البخاري في صحيحه عن همام بن منبه قال: سمعت أبا هريرة يقول: ما من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد أكثر حديثا مني إلا ما كان من عبد الله بن عمرو فإنه كان يكتب ولا أكتب. هكذا كان يقول أبو هريرة رضي الله عنه، يقول ما في أحد كان أكثر يعني كتابة إلا، أو ما كان أحد أخذا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم أكثر مني إلا عبد الله بن عمرو بن العاص، فإنه ربما تميز بإيش؟ أنه كان يكتب ولا أكتب. يعني أبو هريرة كان يعتمد على حفظه، وعبد الله بن عمرو بن العاص كان إلى جانب حفظه أيضا جانب الكتابة. وصحيفة عبد الله بن عمرو التي كتبها في عهد النبوة تسمى الصحيفة الصادقة، وهو الذي سماها كذلك، وفيها ما يقرب من 500 حديث. قال الخطيب: وهي أول ما كتب. ومحتوى هذه الصحيفة في مسند الإمام أحمد. ولهذه الصحيفة أهمية كبيرة لأنها وثيقة علمية تاريخية تثبت كتابة الحديث النبوي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يقول: وهي وثيقة علمية تاريخية تثبت كتابة الحديث النبوي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وبإذنه عليه الصلاة والسلام. أيضا مما كتب في عهد النبوة صحيفة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. ولعلي لا أطيل في ذلك، لكن أنا أشير الإخوة إشارة. أنا بين يدي كتاب يسمى صحائف الصحابة وتدوين السنة النبوية المشرفة لأحمد عبد الرحمن الصويان، حقيقة من أفضل ما كتب في جانب الصحائف وقضية الجمع. أفاد وأجاد بكلام مفصل عن تلك الصحائف التي كتبت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا هذا الجانب يثبت أن سنة النبي صلى الله عليه وسلم كتبت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم،
وحفظت في صدور الصحابة في زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وأيضا بعد وفاته عليه الصلاة والسلام وجدت هذا المكتوب، واهتم به الصحابة ونقلوه للتابعين من بعدهم، وهكذا أصبح إرث يرثونه، يتوارث كل جيل عن جيل، وكل قرن إلى القرن الذي يليه، إلى زماننا اليوم، وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ولذلك الإخوة هذا يدلنا على على شرف صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، الذين هم الذين بلغوا لنا هذا الإرث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبلغوه للأمم إلى قيام الساعة. ولذلك نعرف لهم شرفهم ولا نعرف لهم فضلهم في وقت اليوم فيه من يغمز ويلمز في صحابة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك نحن نقول الإخوة صحابة النبي صلى الله عليه وسلم لا يحتاج منا أن نوثقهم أو أن نذكر مآثرهم أو منزلتهم، فالله عز وجل تكفل بذلك. لكن نقول الإخوة الهجم على صحابة النبي صلى الله عليه وسلم الغرض معروف، وهو إذا طعنوا في نقلت حديث النبي صلى الله عليه وسلم، نقلت السنة، فالطعن في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني ما دامت إذا طعن في الصحابي هذا خلاص طعن في كل مروياته، إذا طعن في الصحابي الآخر طعن في مروياته، وهم يبتدؤون ترون بمن هو أكثر حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك أكثر صحابي نيل منه أبو هريرة رضي الله عنه، أكثر صحابي نيل منه وتكلم في عرضه وفي عدالته وفي ضبطه أبو هريرة رضي الله عنه، لأنهم يعلمون أنه أكثر. إذا كان 5374 حديث المروي عنه، يعني هذه كلها تنسف، ثم يأتون من بعده وهكذا. ولذلك شوف اليوم في الشيعة اليوم والرافضة، أكثر صحابة النبي صلى الله عليه وسلم مرتدون مارقون عن الدين، وما بقي إلا نفر يسير، ما من يقول 3 ولا 4، يعني هذا إذا كان بلغوا 4 ولا بلغوا 5، والبقية كلهم مرتدون. طيب كيف مرتد عن الدين تأخذ منه إيش؟ تأخذ منه دينك، أي نعم، وتأخذ منه سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك انظروا اليوم يعني اليوم الشيعة خاصة الرافضة، يعني لهم اليوم سنة غير سنتنا، غير السنة المأثورة، غير البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي، لا ولهم أسانيد مختلفة تماما، نسأل الله السلامة والعافية. ليش؟ لأنهم بنوا أن أكثر الصحابة مرتدون، ولذلك بنوا هذه الروايات على أناس عدول عندهم وهم يعدون على أصابع، وبنوا عليهم السنة التي يعملون بها، نسأل الله السلامة والعافية. لذلك يا إخوة يعني يعني ما يتعلق بهذا الجانب، يعني مفترض أيضا أننا نفقه هذه المرحلة وما ترتب عليها. إذن القرن الأول، قرن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، لم يكن فيه إيش؟ لم يكن فيه التدوين، وإنما كان فيه إيش؟ الكتابة. وهنا الفرق بين الكتابة وما بين التدوين. التدوين بمعنى كتابة الأحاديث بهيئة وطريقة معينة، وجمع هذه الأحاديث بطريقة ترتيب معينة، يعني هذا أو شيء من سنة النبي صلى الله عليه وسلم كان متفرق فيجمع، هذا يسمى التدوين. لكن بالنسبة للكتابة نعم، كتبت سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أو شيء من سنة النبي صلى الله عليه وسلم كتب في عهده وحفظ يعني لدى الصحابة، وبلغوه لمن بعدهم. لكن التدوين الحقيقي الإخوة هي كانت من بداية القرن الثاني الهجري، وهو مستمر إلى زمننا اليوم، وإلى أن يرث الله الأرض من عليها. وأيضا يمكن فترة التدوين هذه التي كانت في القرن الثاني أن نقسمها إلى قسمين.
القسم الأول من بداية القرن الثاني إلى نهاية القرن الرابع، من بداية القرن الثاني إلى نهاية القرن الرابع، وهذا يعتبر عصر تدوين وتصنيف واستقلال في الرواية، ويطلق على هذه العصور عصور الرواية، عصور أو عصر الرواية. إذن من القرن الثاني إلى نهاية القرن الرابع هذه الذي صنفت فيها مصنفات الحديث الرئيسية التي هي معول لمن أتى بعدهم من القرون الأخرى إلى زمننا اليوم. القسم الثاني من بداية القرن الخامس إلى عصرنا الحاضر اليوم، وهو ما يسمى بما بعد عصر الرواية، ما بعد عصر الرواية. دور هؤلاء العلماء في هذه العصور هو دور تهذيب وجمع واختصار وشرح وفهرسة لكتب ومؤلفات القسم الأول. واضح يا إخوة؟ إذن يمكن عصر التدوين نقسم إلى قسمين، اللي هو عصر الرواية وعصر ما بعد الرواية. عصر الرواية هو من القرن الثاني أو من بداية القرن الثاني إلى نهاية القرن الرابع، وهذا يعتبر عصر تدوين وتصنيف لكتب الرواية في جانب السنة النبوية. القسم الثاني ما بعد عصر الرواية، وقلنا من بداية القرن الخامس إلى زمننا اليوم، ودور هؤلاء هو دور خدمة ما صنف في تلك الحقبة الماضية، واللي من عصر القرن الثاني للقرن نهاية القرن الرابع. من جاء بعدهم هو يخدم كتب أولئك المتقدمون. ولذلك العصر الرواية حقيقة لهم الشرف، شرف السبق، شرف التأليف، شرف التدوين، شرف حفظ السنة، ولذلك نعرف لهؤلاء فضلهم حقيقة. ولذلك يعني الآن لو أنا سألتكم وقلت لكم ما هو العصر الذهبي للسنة النبوية، العصر الذهبي أو القرن الذهبي، أي قرن؟ هل نقول القرن الأول والقرن الثاني ولا الثالث ولا الرابع ولا الخامس ولا قرننا اليوم؟ ايش رايكم؟ القرن ايش؟ كل واحد، القرن الأول ولا القرن الثاني ولا الثالث ولا أي قرن؟ القرن الرابع. أي قرن؟ عصرنا اليوم. نظلم نظلم المتقدمين، الله المستعان. ترى نحن عالة، كل من جاء من العلماء المتأخرين عالة على المتقدمين حقيقة، والله ما أتوا بشيء يعني إلا خدمة للسنة في مجال الله أتاح لهم خدمة، وإلا الأوائل كفونا سبحان الله، اللي كان يحفظ ألف حديث. اليوم في عندنا من نجد من هؤلاء إذا كان الإمام أحمد يحفظ ألف حديث، مليون إسناد في صدره، مليون إسناد. من اليوم يجي يحفظ مليون إسناد؟ صح ولا لا؟ شيء عجب. الله قيد أولئك لحفظ سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك أولئك ما يأتي يعني لا يأتي الزمان بمثلهم سبحان الله. الله جعلهم في زمان وفي مكان من أجل تأدية مهمة معينة الله قيدهم لها، وهذا من أوجه حفظ الله عز وجل لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. القرن الذهبي من القرون التي مرت إلى عصرنا اليوم هو القرن الثالث الهجري. القرن الثالث الهجري التي أكثر تدوين للسنة النبوية كان في هذا القرن. ابتداء أن انظر الكتب الستة التي لها الشرف كلها صنفت في القرن الثالث. أكثر ما أفرد الحديث الصحيح بمصنفات مستقلة في القرن الثالث. تبلور هذا العلم، علم الحديث، في القرن الثالث. ولذلك انظر للعلماء والجهابذة الله عز وجل جعلهم في هذا القرن سبحان الله.
كل من أجل خدمة سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك من أتى بعدهم يعني استفاد من علمهم وصنف. ولذلك هذا العصر هو عصر الرواية، لكن هذا أيضا لا ينفي أهمية القرن الثاني يا الإخوة. طبعا عصر النبي صلى الله عليه وسلم، عصر الصحابة، عصر يعني هم الأصل وغيرهم فرع. لكن القرن الثاني هم كان عليهم المعول. ليه؟ لأنهم أتوا ووجدوا السنة الصحابة في ربما متكاثرون موجودين يعني في ذاك التوقيت، خاصة في بداية القرن الثاني، لكن السنة محفوظة في صدورهم وما كتب مبثوث، لربما أنه غير مجمع، اللي عنده 20 حديث واللي عنده 30 حديث واللي عنده 50 حديث واللي عنده كذا. فلذلك رأى عمر بن عبد العزيز رحمه الله أن السنة ستموت بموت الصحابة، ولذلك لابد من المبادرة في أخذ ما وجد عند الصحابة وجمعه. فلذلك هو الذي أشار بجمع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وفعلا ابتدأ بإيش؟ بجمع سنة النبي عليه الصلاة والسلام. في مرحلة التدوين أو في عصر الرواية القرن الثاني والثالث والرابع، ذكرنا أنه تم في هذه القرون كتابة كافة فنون علوم الحديث، وما بعدها من القرون يعتبر مبنيا عليها. وقد بدأت في القرن الثاني البداية الفعلية لتدوين السنة، فقد كتب عمر بن عبد العزيز إلى عامله على المدينة أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم فقال: انظر ما كان من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكتبه، فإني خفت دروس العلم وذهاب العلماء، ولا تقبل إلا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ولتفشوا العلم ولتجلسوا حتى يعلم من لا يعلم، فإن العلم لا يهلك حتى يكون سرا. رحمه الله رحمة الأبرار. يعني بعض الناس سبحان الله مفاتيح للخير. يعني مات عمر بن عبد العزيز وبقي هذا الأثر رحمه الله رحمة الأبرار. وهذا الأثر مروي في صحيح الإمام البخاري في كتاب الأدب. وفي رواية أنه كتب إلى الآفاق: انظروا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاجمعوه. ومن ذلك الحين تسابق العلماء في التأليف، ومن أولهم الإمام الزهري محمد بن مسلم بن شهاب. ولم يصل إلينا شيء من مؤلفات هؤلاء العلماء، لكن من تلاميذه أي الإمام الزهري كمالك بن أنس ومعمر بن راشد. وينبغي التنبه إلى أنه وإن تم التدوين فيها إلا أنهم لم يحملوا طريقة الحفظ، بل ظلت جنبا إلى جنب مع التدوين. أما من بعد القرن الثالث فلا يعتمد على حفظهم كما قال الإمام الذهبي رحمه الله. القرن الثاني وجدت مؤلفات، لكن ما فقدك أكثر مما وجد. سبحان الله. موطأ الإمام مالك في القرن الثاني، جامع معمر بن راشد في القرن الثاني. مما يذكر ابن جريج أنه ألف كذلك في القرن، لكنه فقد كتابه. وفي جملة من العلماء ألفوا، حتى الإمام مالك رحمه الله يعني عندما ألف كتابه الموطأ أتاه بعض التلاميذ فقالوا له: يا إمام، لماذا لا تؤلف كتابا غير الموطأ؟ يعني وجد من ألف في الموطئات أخرى. قالوا: لو تألف لنا يعني في طريقة معينة غير طريقة تأليف الموطأ. وقال كلمته المشهورة: ما كان لله أبقى. وفعلا اندثرت الموطئات المعروفة في ذلك الزمن، ولم يبقى لنا إلا موطأ الإمام مالك. وهذا دليل إخلاص الإمام مالك رحمه الله. ما كان لله أبقى، يقول أنا بموت، لكن اللي مخلص وصبغ بصبغة الإخلاص هو الذي يبقى أثره في الأمة. وهذا الذي اليوم ما يعرف إلا موطأ الإمام مالك من الموطئات رحمه الله رحمة الأبرار. القرن الذي يليه الإخوة، يعني يمكن القرن هذا تعرفون ابتداء تدوين. ودائما البداية مهما كانت، يعني البداية تكون يعني الصورة غير مكتملة، الطور غير مكتمل. ولذلك يعني طريقة الجمع والتدوين يعني كان موافق لطبيعة تلك المرحلة وذلك القرن.
لكن من جاء بعدهم في القرن الثالث الهجري استفاد حقيقة من طريقتهم، وقد تبلور هذا العلم سبحان الله، ولذلك تفننوا، ويعني نفع الله عز وجل بهم نفعا عظيما. ولذلك يعني لو نحصي الكتب التي ألفت في القرن الثالث كتب لا حصر لها، وهي العمدة اليوم في زماننا في مجال السنة النبوية. من جاء بعدهم كما ذكر، يعني من جاء من بعد القرن خاصة الرابع، يعني كان القرن الرابع هو تكمل العصر الرواية، يعني مثل الإمام الحاكم، مثل يعني من جاء بعدهم، يعني ألفوا مؤلفات والكتب وأسانيد بالأحاديث بالأسانيد، وأيضا هي يعني لها صفة الرواية، فهي كانت مكملة لعصر أو القرن الذهبي القرن الثالث. بعد القرن الرابع كما عبارة عن تهذيب، عبارة عن شرح لكتب يعني الحديث أو الكتب السابقين، الجمع، فهرسة، هذا ما يعمله المتأخرون اليوم. إذن هذه التي تتعلق بالمراحل التي مرت بها السنة النبوية. كم بقي بالأذان؟ المشكلة أخذ الوقت 6. طيب لعلي آتي على عنصر الإخوة وهم العناصر أيضا الرئيسية. طبعا اليوم يعني كتب الحديث كتب كثيرة بفضل الله عز وجل، يعني وتفنن علماء الحديث في التصنيف الحديث النبوي في طريقة الترتيب والتهذيب، يعني لهم طرق مختلفة مبتكرة، في منهم من رتب على الأبواب، في من رتب على المسانيد، في من رتب على الشيوخ، يعني لهم طرائق متعددة. ولذلك كثرت كتب السنة بمسمياتها المختلفة. كتب السنن يعني وإن كانت السنن ألف في القرن الثاني، لكن كذلك اشتهر في القرن الثالث. كتب المسانيد التي رتبت على مسانيد الصحابة، كتب المستدركات، مستدرك الحاكم مثلا، أو عمل المستدرك على الصحيحين، يعني كتب المستخرجات، يعني المسميات كثيرة وتنوعت بناء عليه تنوع كتب الحديث ولهم طرائق، يعني ينبغي لطالب العلم أن يفقهها. يعني الآن أنا ببحث في المسند، ما بروح بالمسند وأنا أرجو يعني في بحثي أن أجد الحديث في باب الفلاني، لأن الكتاب أصلا ما هو مرتب على الأبواب. أصل كتاب المسند ما هو مرتب على الأبواب، ولما آتي الكتاب مرتب على الأبواب وأريد أن أستخرج الحديث عن طريق المسانيد مسند الصحابي لا تجد. ولذلك معرفة طرائق تصنيف العلماء مهمة جدا، على أساس أنه يسهل عليك طريقة الوصول للحديث. هذا جانب. الجانب الثاني، انبثق عن علم الحديث علوم شتى، علوم مختلفة، علوم كثيرة، فترتب يعني على علوم الحديث ما يتسمى اليوم بعلوم الحديث، اللي هو مصطلح الحديث. انبثق أيضا عن علم الحديث علم الرجال، علم الجرح والتعديل. انبثق يعني عنها هذا العلم يعني مسميات وإطلاقات متعددة عند أهل العلم. ولذلك الذي ينبغي أننا يعني ننتبه له الإخوة أن
هذه العلوم المختلفة، يعني علم الرجال، علم الجرح والتعديل، علوم الحديث، ما انبثقت في يوم وليلة، صح ولا لا؟ أبدا ما وجدت في يوم وليلة، وإنما وجدت على عبر العصور، عبر التطور، عبر الاحتياج، عبر النضج العلمي والاحتياج الزمني. تبلور هذا العلم إلى ما نراه اليوم، سواء ما دونه العلماء أو من القواعد التي ربما تستشف أيضا من ممارسات العلماء المتقدمين. أذان الآن ولا بقي من الأذان؟ طيب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد نختصر الكلام بطول الحقيقة في هذا المجال، لكن لعلي أمر على الكتب المهمة في هذا العلم. كما بينت أن فروع هذا العلم فروع كثيرة ومتنوعة، كما بينت علم الصلاح الحديث، وعلم العلل، علم الجرح والتعديل،
مناهج المحدثين، فقه السنة، غريب الحديث، يعني علوم حقيقة متعددة وكثيرة كلها انبثقت من علم الحديث. لكن الذي ينبغي أننا يعني نؤكد عليه أن علوم الحديث كما بينت قبل الأذان نشأت وتطورت استجابة للتحديات التي مرت بواقع الرواية. ولذلك اللي تأمل الأطوار والقرون التي مرت بها السنة النبوية طبعا مرت بمراحل. يعني لو نتصور في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كان مأمون قضية الكذب، والصحابة يأمن بعضهم بعض. لكن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وبدأت الفتنة وبدأ يدخل يعني في بين الصحابة من لا يؤمن عليه، فلذلك بدأ إيش قضية التوثق. ولذلك نشأ في زمن أبو بكر رضي الله عنه يعني أول من فتش واستوثق في الرواية من هو؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي. أول من بدأ بقضية إيش التوثق والتحري في قبول الأخبار، وأنشأوا منهجا يعني فيه من الدقة الشيء الكثير سبحان الله العظيم، تحريا حتى لا يدخل في سنة النبي صلى الله عليه وسلم ما ليس منها. ولذلك زمن التابعين ليس كزمن مثلا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني بدأت الفتن تشتد، بدأ يظهر الكذابون، بدأت يظهر مذهب الخوارج، بدأ يظهر مذهب التشيع، بدأ يستطيل، بدأت الفتن تندلع من هنا ومن هناك، وبدأ يدخل في بين المسلمين وبين أهل الإسلام من ليس منهم، من له غرض هدم الدين، هدم الإسلام. ولذلك بدأت تتوسع. أقول من رحمة الله عز وجل أنه على قدر التحديات التي تحصل عبر هذه العصور أن الله عز وجل يقيض لكل قرن أو لكل حقبة زمنية أو أزمة علماء ينافحون عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويكشفون عور أولئك. زمنا الله يقيض لهم بالمرصاد من يناصر سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك يا إخوة يعني ينبغي يعني نحن اليوم بعض هذه من المنهجية يعني عند الطلاب العلم اليوم المعاصرين اليوم هو قضية الاختزالية، الاعتماد اليوم على القواعد فقط، يعني قواعد جافة دون العناية بالمرحلة الزمنية التي مرت بها السنة النبوية والأحوال التي مرت بها والعلماء الذين مروا بتلك الأزمان، فقد صححوا من الأحاديث وضعفوا وعللوا وحكموا وقالوا. يعني ينبغي مراعاة. أما يعني نأتي اليوم نقول والله حديث توفرت فيه كذا وكذا كان مسائل رياضية، ثم نقول حديث صحيح، هذا حديث ضعيف، هذا حديث كذا، بدون مراعاة يعني القواعد التي بنى عليها المتقدمون. هذه من نقص المنهجية اليوم عند طلاب العلم يا إخوة. بالعكس يعني إذا أردت أن تبدأ بمرحلة تسلسلية وبمرحلة يعني من الطلب أن تبتدي يعني بالكتب الأوائل التي ينبغي يعني أن يبتدي بها طالب العلم ابتداء، ثم يبدأ يتطور إلى أن يصل إلى الكتب التي فيها أكثر عمق يعني في معرفة العلل وماهية كشف تلك العلل. أنا أقول للإخوة في ذكر المنهجية التي يتبعها طالب العلم، وأن أدمجها مع ذكر بعض الكتب على أساس اختصار الوقت. أولا أقول لطالب العلم قبل كل شيء أحسن النية لله سبحانه وتعالى، أحسن القصد. اليوم ديننا بأمس الحاجة إلينا يا إخوة. كون يقيدك الله عز وجل وتجد من نفسك الأهلية أن الله عز وجل يهيئك لخدمة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أقول احمد الله أولا على وجود هذه الهمة، واستعن بالله سبحانه وتعالى وابدأ. لكن
اجعل نيتك خالصة لوجه الله الكريم أولا. ومن متابعة النبي صلى الله عليه وسلم من أجل يقبل العمل، ونحن نعلم أنه لا يقبل العمل إلا بشرطين: الإخلاص والمتابعة. أنك لابد أنك تعلم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وتعلم ما ثبت منها وما لم يثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام. وكونك طالب علم يعني تريد أن تصل إلى مرحلة النضج في هذا العلم، وأن تكون من الممارسين، وأن تكون أيضا من الراسخين في هذا العلم، يحتاج حقيقة إلى أن تفرغ نفسك يعني، وأيضا تفرغ ذهنك للحفظ، للفهم، للمناقشة، للمتابعة، للمراجعة. تكون عندك هذه الهمة. ولذلك أقول طالب العلم ليس له غنى عن منهجين: منهج قضية الطلب على أهل العلم المتخصصين لأنه لا غنى لك عنهم، والجانب الآخر هو جانب الذي تحسن فيه مع طلاب مع أهل العلم. إذا كنت تأخذ منهم في جوانب مكملة تستطيع أنك تقرأ أنت وتطلع من أجل أن تكمل ما ابتدأته معهم. هذا جانب مهم أيضا يا إخوة. ولذلك أنا أقسم المنهجية طالب العلم إلى قسمين، خاصة في جانب يعني دراسة الحديث النبوي. أنت بحاجة لدراسة نظرية، وبحاجة في دراسة حديث النبي صلى الله عليه وسلم، يعني معرفة والتبحر في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. تحتاج أيضا الجانب التطبيقي العملي، ليس لك غنى عن ذلك. أنت بحاجة لهذين المنهجين: منهج النظري وهو ما يتعلق بعلوم الحديث، المصطلح، تعريف الحديث الصحيح، شروطه، شروط الحديث الحسن، شروط كذا، ما هو المدرج، ما هو كذا. هذه الأشياء أنت بس الحاجة أنك تفهمها كمصطلحات. وهذا جانب نظري يكون راسخ، لكن ليس لك غنى عن الجانب التطبيق العملي، الجانب التطبيق العملي. ولذلك ربما سيأتي معنا في أثناء كلامنا ما يعني يرسخ هذا الأمر. بجانب العلوم، علوم الحديث مثلا، يقول بعضهم: طيب إيش ابتدي في علوم الحديث؟ علوم الحديث ابتدي في كتب كثيرة بفضل الله عز وجل صنفت في مصطلح الحديث، لكن لربما من أسهلها ابتداء أن تبتدي بها كتاب مثل الموقظة للذهبي، النخبة للحافظ ابن حجر رحمه الله، وكتاب الكفاية للخطيب، وكتاب معرفة علوم الحديث الحاكم، وهو كتاب مهم وهو من أهم الكتب التي حقيقة عند التسلسل التاريخي يعني من أهم الكتب اللي فعلا من ابتدأت في هذا العلم، وكانت فعلا يعني احتوى هذا الكتاب على يعني كثير من مسائل علم المصطلح وبشيء من التدقيق في هذا العلم. مقدمة ابن الصلاح لمعرفة علوم الحديث، الشرح العلل الصغير لابن رجب، هذه كتب يحسب بطالب العلم أن يبتدئ بها يعني من كتب المتقدمين. من الجوانب أيضا اللي بس الحاجة، طبعا حنبتدئ بهذا سوى الكتب الحديث، كتب الستة، الكتب المتخصصة في الحديث، لكن أتكلم عن العلوم الأخرى أيضا، العلوم الأخرى التي ربما يكثر السؤال عنها. من الجوانب التي أيضا يحسن طالب العلم أن يكون أيضا ملما بها إلى كتب التخريج، وهي تفيد في الجانب العملي التطبيقي، كتب التخريج. ومنها كتاب تنقيح التحقيق لابن عبد الهادي المقدسي، كتاب نصب الراية للزيلعي، وكتاب تلخيص الحبير للحافظ ابن حجر. هذه الكتب الثلاثة إذا أحسن طالب العلم كيفية التعامل معها، لأنها احتوت على تخريج أحاديث لمذاهب المختلفة، يعني المذهب الحنفي والمذهب الشافعي والمذهب المالكي. تنقيح التحقيق لابن عبد الهادي، وكتاب نصب الراية للزيلعي، وكتاب تلخيص الحبير للحافظ ابن حجر. هذه الكتب تفيد، تعطيك الضربة لطالب العلم، هو يأتي لك بحديث ويخرجه ويذكر العلل ويذكر أقوال العلماء ويرجح بين الأقوال سواء في الراوي أو في بين الطرق، في ذلك يعطيك الضربة، يعطيك الضربة.
أنت لما تقرأ وتطلع على هذه الكتب الثلاثة ستفيدك في جوانب كثيرة تطبيقية عملية، إلى جانب ما ذكرته الجانب النظري الذي أيضا يحسن طالب العلم يكون ملما به. ما يهتم أيضا كتب الرجال يحسن أيضا يكون الطالب العلم على أساس كيف يتعرف على أحوال الرجال أنهم ثقات أو غير ثقات. لا بد أيضا من البحث عن أحوال الرجال، بداية بسلسلة الكمال المعروفة، كتاب الكمال، كتاب تهذيب الكمال وما ترتب على ذلك، تهذيب التهذيب، تقريب التهذيب، كتاب الكاشف، كتاب الخلاصة الخزرجي، في كتب معروفة لدى طلاب العلم في هذا الجانب. هذه إذا كانت مختصة برجال الكتب الستة. أحيانا رجل تحصل راوي ما هم ليس من رواة الكتاب الستة، تعرف أن لهم كتب محددة أيضا غير هذه الكتب، غير سلسلة الكمال، مثل كتاب الجرح والتعديل لابن أبي حاتم، مثل كتاب التاريخ الكبير للبخاري وغيرها من الكتب، كتاب تاريخ بغداد، تاريخ دمشق، يعني في كتب متعددة في هذا الجانب. هذه أيضا تعطيك يعني كيفية البحث في أحوال الرجال. أحيانا يا إخوة يعني إذا قرب الأذان ودي تنبهني بس يا إخوة، باقي كم بالضبط؟ 5 دقائق نحن نختم إن شاء الله. من الأشياء اللي تحتاجها أيضا الإخوة في جانب البحث في أحوال الرجال، أحيانا نحتاج إلى قضية معرفة القواعد التي تتعلق بالجرح والتعديل، قواعد اللي العلماء بنوا عليها جرحهم وتعديلهم للرواة. في كتب معينة تفيدك يا طالب العلم في إيجاد هذه القرائن. كتاب يعني مقدمة الجرح والتعديل للبادي، مقدمة لسان الميزان، كتاب التنكيل للمعلمي، هذه 3 كتب مفيدة جدا في قضية استخلاص القواعد الجرح والتعديل. استخلاص القواعد، أنت من خلال ما تقرأ ستجد هنا تكتشف قاعدة، هنا قاعدة، هنا قاعدة، تعطيك جملة من القواعد التي اعتمد عليها العلماء في جرحهم وتعديلهم، ولا شك هذا يعطيك نوع من الدربة في هذا المجال. كتاب الميزان للذهبي حقيقة كتاب قيم ونفيس من كتب الرجال، لو ابتدأ به واحد يقرأ فيه، وهو كتاب مقتضب لكنه أيضا يعطيك للطالب، يعني بعضهم يقول لا نبتدي بكتاب تقريب التهذيب أو كتاب الكاشف، مختصر للطالب يعطيك الحكم على الراوي مباشرة. لا، هذا كتاب ميزان الاعتدال لا، يذكر لك بعض الأقوال وأحيانا يرجح الحافظ الذهبي رحمه الله، فهذا يعطيك نوع من الدربة في كيفية معرفة حال الراوي، هذا يقول ثقة وهذا يقول ضعيف، وماذا قال الذهبي، كيف يحكم بينهم، يذكر لك يعني في مثل هذا. فهذا كتاب أيضا مهم. من أيضا المهمات، وإن كانت هي من الأمور المعقدة التي أحيانا طلاب العلم يهربون منها، ما يتعلق بكتاب العلل، ما يتعلق علم العلل. علل هي اسمها علل يعني، ولذلك هي الله عز وجل قيض أناس حقيقة يعني، وإن كان قلة من العلماء من برع في هذا العلم سبحان الله، ولذلك كتبهم لا غنى لطالب العلم عنها. في أحاديث معلة لا بد أنك تبحث وتناظر ماذا قال علماء العلل في هذه الأحاديث. ولذلك من الكتب التي تعطيك الدربة أيضا في العلل كتاب التمييز للإمام مسلم. كتاب التمييز للإمام مسلم حقيقة كتاب رائع جدا، يعطيك نماذج وأمثلة في كيفية اكتشاف العلة وكيفية التعامل معها. فهذا أيضا يعني لا غنى لطالب العلم يعني عن هذا الكتاب. كتاب العلل الكبير للترمذي، وكتاب العلل للدارقطني، هذا إذا وصلت إلى مرحلة كبيرة أيضا، لكن تبتدي شيئا فشيئا. من المنهجية اللي أشير عليها لإخوانا، يمكن ذكرت بعض الكتب لأن الوقت أزف. من المنهجية التي ينبغي أن يهتم بها طالب العلم أنك لا تهتم بالنتيجة، بل اهتم كيف وصلت للنتيجة. يعني بعضهم الآن يريد فقط حديث صحيح وحديث ضعيف، كذا ولا لا، يدخل على النتيجة، الحديث صحيح ولا الحديث ضعيف، ولذلك يفرح أنه حصل. لكن كيف وصلت إلى هذا الحديث الصحيح؟ كيف توصلت إلى حديث ضعيف؟ أو كيف توصل العلماء
هذا الفن في هذا الجانب، معرفة الطرائق حتى تصل نتيجة، هذا اللي ينبغي طالب العلم أن يهتم بها. ليه؟ لأن ستعطيك دربة، تعطيك ملكة أنت لا تستغني عنها أبدا. لكن اليوم عند طلاب العلم اليوم استعجال، وده بس يعرف حديث ضعيف، حديث صحيح، حديث كذا، ولذلك لكن كونك تكون عندك نفس ولو ما درست في الشهر إلا حديث واحد من هذه الحديث المعلة، ثم تخرج بطرائق وبقواعد، هذا تفيدك في هذا العلم جدا. لعل ما ذكر يحصل فيه إن شاء الله الكفاية والفائدة، وإلا حقيقة فيه جملة من الأمور التي ربما نبهت عليها. أسأل الله عز وجل في نهاية هذا المجلس أن يبدل سيئاتنا حسنات، وأن يقال لنا قوموا مغفورا لكم. اللهم بدل سيئاتنا حسنات، اللهم اغفر لنا زللنا يا رب العالمين وإجرامنا، اللهم تول أمرنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، اللهم اصلح ولاة أمورنا، اللهم تولى أمورنا كلها يا رب العالمين، اللهم اصلح شبابنا، اللهم اصلحنا واصلح بنا، اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح، اللهم اجعلنا ممن يوفق لخدمة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم اجعلنا من أولئك العلماء الذين بإذنك يا رب العالمين يسهمون في خدمة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم اجعلنا من المنافحين، اللهم اجعلنا من المجاهدين في سبيلك بعلمه، اللهم تولى أمورنا كلها يا رب العالمين. أسأل الله الجميع التوفيق والسداد، ولا يحرمنا أجر هذه الجلسة، وأن نتذكر هذا المجلس في مقعد صدق عند مليك مقتدر. هذا والله أعلى وجل وأكرم، وصلى الله على نبينا محمد.